ايوا اسمو راكم عاد كديروا يا الطفلات، يا بركة من الجماعه، واش ما كتجيكمش الهضرة حتى كتكونوا في الكوزينة ويكون عندكم الشغل حتى تساليو بعدا ورا ما تهردوا. او النهار ما فيه شاي دغيا يفوت، ها العصر ها المغرب، يا يدخلوا الناس يلقاو عاد العشاء ما واجدش. ايوا قولي لي شكون اللي غادي توجد العشاء فيكم؟ يا وديروا اللحم في الكوكوط، يا اللي دارتو تسد عليه حتى يطيب مزيان، ايوا تردو في المرميطه ديك الساعة يطيب على المهله باش ما يتهراش. وانا ملي غادي ندير راني غادي نجي يا باش ندير شوية السفه، يا وعيطي النوريه دير بعدا غاديك الشلاضه ديال كي كيقولوا لها ديال الجرده. ايوا طلقوا راسكم، يا ماشي حتى يدخلوا الناس ويبداو عاد تجاراو، غير يدخلوا ونعطيوهم الاتاي والكاطو، ايوا وندفعوا لهم العشاء يقصروا شوية وينوضوا يمشيو، يا بحرا نورقوا. ها واخا يا ما غير تهناها، حنا كلشي غادي نديروه دغيا دغيا، يا نصفروا على هاد القش نغسلوه غادي نبداو في العشاء. انا اللي نصبها اما راه قلتها اللاميه، وغادي نديرو يا بالبرقوق والمشماش، وندير واحد المريقه يا اما تكون خاطره ومزينتها. دروك تشوفي انت يا اما غير عطيني شحال ديال الميكات غادي ندير، يا وخرجي هاد السوق وندير حتى الشلاضه. بلاش عليا نوريه غتغسل ليا غير القشه، اختها ديرها ما زيناش، عمرها ما دارتها يا اما. انا اللي كنعرف ندير ديك الشلاضه، واش نسيتي ولا؟ ايه واش درك يا تحزمتي، يا قال لك وريني دويرتي نوريك نيتي، يا غا سمعتي ناسك جايين يا دخلتي للكوزينه، ما انا كنعيا فيك يا هودي ديري حويجه ولا نصبي ولا والو ما كتبغيش. ايوا على سلامتنا يا ودي مزية كاع ملي غادي ديريه يا هاد العشاء، يا وعندك تحرقيه يا كي موالفه، يا عطية الخاطر ونقصي البوطه. ايوا ملي غادي تنصبي انت اللحم وديري الشلاضه عيطي بعدا النوريه تعجن الخبز. ايوا مالك يا النواره ديالي، شتك بحال اللي ما عجبك حال ومغوبشه، اياك ما تعارك معاك شي حد ولا قال لك شي كلمة ما عجباتكش؟ لا لا يا اخي ياسين، شكون اللي غادي يتعارك معايا؟ اما تعارك معايا حد غير وكان يا لقيتيني كنت زعما كنهضر مع ما واه، يا ضربات ليا التليفون شحال دارت اللبكه، ها وقالت ليا ما جاني كاع العيد حتى لتما، يا عيدت غير وحدها وراك عارف هاد المشاكل ديالها مع با، يا بغا يتزوج يجيب عليها الضره، ايوا راه غير كتبكي وصافي. يا قلت لها غير صبري حتى يجي خويا وسيري معاه. ها والله الا طيحات عليا الطيب، يا وقطعات ليا قلبي، يا با واعر معاها من شحال هادي مني كنت صغيرة، يا هو كيعايرها وكيقول لها يا ما ولداتش ليه الولاد، قال لها يا سيدي يا جابت له غا طفله وحده، قال لها شحال وانا كنربي ونوكل ونشرب، يا وفي الاخر جا ولد الناس وداها سمو ستة في التانة، قال لها واش هاد الرزق ديالي يا خليه للبراني زعما عليا انا وعلى خويا منير. ايوا سمو غادي ندير، با ما غاديش يتبدل هكا كيبقى. ودي سبحان الله وصافي على هاد عمي رابح هذا، لا حول ولا قوة الا بالله. اعلى ما كيبان ليا وقيلا الراجل هبل، وغير سمحي لي عليها هضره، راه واخا باك انا راني مع الحق والكلمة ديال الحق نقولها. ايوا الراجل حتى كبر عاد هتر وبغى يدير الهبال، مشى يخطب وحده قد بنته، وفين غادي يتلاقى الا اللي يتنسى بحال امك، صابره عليه وصابره له على هبالو، وواخا قرزاز وما كيتهلاش فيها، عمرها ما تشكات، عمرها ما سمحات في الدار ومشات لشي قنت اخر، صابره وقاعدة في دارها وما بغاتش تشملها. وهو حتى لدرك عاد بان ليه الجواج. والله الا حشومه كاع التعاويده، انا وحشمت في بلاصتو. وداك النهار يات ملي قلتي لي راه صرفقك راه ما عجبنيش الحال، راه درك ما بقيتيش مسؤولة منه، راكي مراتي وما عندوش الحق يدي عليك. بدي يا اخي اسمو غادي نقول لك، واش يصحاب لك زعما انا راني راضية على هادشي اللي راه يدير با؟ والله الا حتى انا الا حشمت في بلاصتو، يا وكان لقيت الارض راها تحلت او دخلت فيها، يا على هاد الفعايل ديالو، يا ولا اني اسمو غادي ندير، يا با هكا داير، يا منين وعيت وانا صغيرة وهو كيعاير فما وكيدق فيها الملح، يا وهي مسكينه غير صابره، يا غير على قبلي، يا دروك قالت لي يا بنتي صافي صبرت قاطع ما بقى عندي جهد ليه، يا نمشي ونسمح فيه ونمشي عند ولدي نسقع. قالت لي دابا انتي ها انتي تزوجتي وسيدي ربي سهل عليك ومشيتي لدارك، ايوا ما بقى ليا علاش غادي نصبر. الا مشات ما منا يا خيي فين غادي نعود نمشي، يا غادي تقطع بيا، ايوا وبا ما نقدرش نبدلو. اودي بيني وبينك انا وكان بقات ليا وكراها سمحت فيه، اغا خليه يتزوج او تشوف ديك الساعة سمو غادي يدير. الا ما دازت غا شي ايامات او بقى يطلب السلة بلا عنب. ومشي عندها يبقى يرغب في خالتي يامنه باش تولي، خليه يجرب. وزيدون نتيا واش امك ليا غادي توحشيها؟ امني غادي نتحولوا للمدينة يا لالا، جيبيها تقعد معاك تونسك منين ما نكونش انا، ومرة تقعد معانا مرة تمشي عند منير. ايوا وخليه هو يدبر محاينو. من الصباح وانا كنفكر زعما في هاد الهضرة ديال الحياة اختي اللي قالت لك رفدي التليفون ضربي للراجل سوليه قولوا له واش نمشي لدار نسابنا راهم معيطين علينا. والله الا حرت يا درك الراجل مازال كاع ما دار عليا الكاغط زعما وانا نهضر عنده نقولها له، ولا ما قلتهالوش عاود يا اختو يتقلق ولا يمشي. وانا يلاه قلت بسم الله يا جاني هذا الراجل وفرحت، يقول لك راكي في عود مراتي راني دارت عليك الفاتحة، خصك تقولي لي فين مشيتي وفين جيتي. ايوا واقيلا غنضرب ليه التليفون صافي ونقولها له. ايوا سما راكم كديروا عاد البنات كلبستوا حوايجكم، ايوا زيدوا طلقونا خلاص باك راه كيعايناوي على برا. يا فينا هي اختك مرضية؟ ايوا الغايلي هاد غيا سمو راها عاد كدير، اقول لها زيدي يا وجيبي نتيا معاك هذيك القفه اللي درت فيها دوك الصوالح. اما الزينة الحنينه انا هاني قدامك، هاني لبست وقاديت وعدت وكان عاين غا فردية اختي، يا راها لبست وقيله راها كدير غير البوماضه يا وكدير شوية البادوري. ايوا يا اما درك راها مخطوبه زعما يا محسوبة مرت الراجل، خصها تبقى تقاد يا وتحيد عليها دوك الضفيرات ديال الحنة. ايوا يا لاله سعاد اما تبقايش محبسه هكا، ايوا درك جبتك هنا باش نفرحك، هذه هي المفاجاة اللي قلت لك عليها واللي كنت دايرها لك. بغيت نشري لك شي حاجة اللي تحب خاطرك، راني عارف درت معاك لافوت وما شريت لك والو قبل العيد، قلت زعما حتى يفوت العيد ونكونوا على خاطرنا، ايوا ونجيبك وتختاري بيدك. يلا اختاري لي شي سلسلة ولا شي دمليج اللي بغيتي وما يهمكش الثمن، اشحال ما ساوي انا نخلص. ايوا درك يا الحاج واقيلا غير بلاش وصافي، راها ما بقات شهوتي حتى في حاجة، وحتى داك ال cadeau اللي راك عوال تشري ليا راه ما بقات عنده معنى، الحلاوة ديالو مشات. هادشي كان عليك ديرو يا المصطفى يا في العيد ماشي حتى لدابا. انا تسنيتك زعما دوز معايا العواشر او تكون معايا في العيد، كدور هنايا في الدار كي السبع الذباح وتسلاخ، وانا يا سيدي نكون دايرة واحد القندوره او كنغسل في الدواره وكنشوط في الراس، هذيك هي الحلاوة ديال العيد. وفي داري زعما هذا اول عيد ليا معاك، ماشي انت نهار العيد سديتي عليا التليفون او مشيتي عيدتي حدا مراتك وقابلتي ضيافك حتى كملتي شغلك عاد تميتي جاي. ايوا دابا صافي يا الحاج ما بقيت بغيت والو، زعما هي راها فوتات ايامها، انا اللي صغيرة تفوت معايا العيد ولا لا؟ اوف سعاد يا سعاد والله يهديك، واش باقا شاده في خاطرك مني؟ هضرنا زعما في هاد الشيء، وحيدي هاد التخوبيشه وضحكي شوية وزيدي اختاري شي حاجة، واش بغيتيني انا اللي نختار لك ولا؟ ونمشيو نتغداو في شي بلاصة. سعاد وراكي نهار اللي عرفتيني مجوج وانتي قبلتي، وانا الحاجة ما نقدرش ما نعيدش معاها، فين غادي نقول لها راني غادي وهي كتعرف راني كنبلع في الاعياد، وهذيك راها من ولادي، راها الحاجة الا عرفتني مجوج راه تقدر تمشي فيها، وولادي غادي يقاطعوني حياتهم كاملة، واش ترضي ليا هاد الشيء؟ ايوا الله يهديك، واللي بغيتيها لالا نديرها لك، راكي انت هي نقطة الضعف ديالي، وغادي نوعدك لالا راه غنشد واحد 15 يوم وغادي نسافر انا وياك. ايوا صافي واخا يا الحاج هاني ساكته، ما غاديش نجبد دركي هذا الموضوع، صافي ما تبقى غير على خاطرك، هاني غادي نختار شي حاجة على ذوقي. ايوا يا الحاج كيما كندير لك خاطرك حتى انت دير ليا خاطري، بغيتك زعما تواعدني تلقى شي طريقه ولا شي حل نعدلو بها الوريقات ونعدلو بها الكاغيط. انا هاد الزواج ديال الفاتحة يا الحاج والله الا راني خايفة منه وما هانش كاع عليا، اشت بنات بزاف كيوقعوا ليهم المشاكل بسبب هاد الزواج ديال الفاتحة، اخت نطيح زعما في نفس المشاكل. فتي نهاريات منين نتزوج بيك تحرشك الحاجة ولا ولادك، ايوا وتسمح فيا كاع ولا درنا الدراري كي غادي ندير نحطهم في الحالة المدنية، اسمو غادي نقول ديك الساعة للناس. وشوفي يا سعاد، انا زعما راني راجل واعي وعارف سمو كندير، ما راني شي عاد صغير، عمري ما غادي نفكر نتخلى عليك ولا نسمح فيك، وما تبقاي ليا لالا غير على خاطرك. انتيا دوك غير اختاري سمو بغيتي، وان شاء الله ضروري غادي نلقى شي حل باش نعدلو به الورقات ديالنا. وعيطي حتى لامك الا عجبات ليها شي حاجة في هذا المحل. ايوا اختاروا دغيا، هاني واقف على برا في اللوطو، منين تسالي وعيطوا ليا باش نخلص السيد.